نقطة مهمة ومهمة جدا للمغاربة، الشعب، الوطن ديالنا، المغرب ديالنا لا تعني ملك محمد السادس. فاش تكون وطني لا يعني على انك تكون كتموت على الملك محمد السادس، و malgré ولا على الرغم من انه كينغص عليك عيشتك، تيعذبك، تيسرقك، مخليك عايش في الجحيم، تتقول عاش الملك. الوطن لا يعني الملك محمد السادس. نعم، احنا المغاربة الاحرار خونه للملك محمد السادس لاننا نحب وطننا. والاشخاص اللي كيمدحوا في هذا النظام المجرم الديكتاتوري الارهابي المستبد هما اكبر خونه للوطن، لانكم بسببكم رجعتوا الوطن ديالنا هكا، رجعتوا الشباب ديالنا هكا، رجعتوا الاسر والشيوخ والاطفال ديالنا في هذه الحاله، وانتم اكبر خونه للوطن. ولا بغيتوا تاكدوا من هادشي اللي تنقولوا دابا، ديروا استفتاء وقولوا واش المغاربة بغاو يعيشوا في هذا الذل وفي هذا الشيء اللي عايشين فيه المغاربه، ولا المغاربة بغاو يستافدوا من الثروات ديالهم. هادشي والملك محمد السادس لا يمثلني انا كمغربيه، لا يمثل المغاربة الأحرار، لا يمثل وطني اللي هو المغرب، فقط يمثل نفسه وشركاته وعائلته المجرمة والعياشة فقط. بغينا استفتاء وتأكدوا من هادشي اللي تنقولوا ولا لا. Donc هنا ناخذ les commentaires ديالكم.